هادشي ماشي غيصغر بيا، يكبر بيا، لانه فنان كبير بحال في قيمة عبد العزيز الستاتي باش تجي عنده هذه حاجة اضافه ليا، وعزيز عندي وكيعرف العلاقة الكبيرة اللي كتجمعني معاه. فالله يوفقه دائما ما شاء الله، والله يوفق الفنانين جميعا. غدا ان شاء الله موعدنا بن سليمان، غدا غنسدوا بن سليمان انا بالنسبة لك الاخت سعيده، الاخت سعيده، شنو يمكن لك تقول لنا على عادل الاطراسي والمهرجان ديالو كيفاش؟ مهرجان رائع بكل المقاييس، والدليل هو هذا النجاح ما شاء الله. كانت الانطلاقة العام الماضي، وهذا العام الحمد لله كانت ختامها مسك برفقه المع الفنانين كذلك. بالنسبة لي هذا المهرجان كان رائع بتنظيمه، كل شيء اللي فيه logistique والفنانين ومنصه، اضاءه، من تنظيم، من امن، من كل شيء ما شاء الله. فكنشكر من خلالكم اللي هو طبيعة الحال جماعة السويسي، كذلك عماده الرباط. كنشكر كل واحد سهر على انجاح هذا المهرجان. كذلك سي سفيان مرجع، تبارك الله عليك على التنظيم ديالك الرائع وعلى الوقفة ديالك. شكرا لكم جميعا وعلى المنابر الاعلامية اللي كانت حاضره ولمواكبه هذا الحدث الكبير. تحياتي لكم، ملتقانا بن سليمان غنسدوها. شكرا.